السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه، تعيدوا وتعودوا ان شاء الله بداكشي اللي كتمناو. ايوا المهم بغيت نشارك معكم لقطات ديال العيد في الغربة، اوروبا، ايطاليا. ايوا بدينا دابا بالفطور، حيت شوية ديال الزعتر درتو مع الزبدة ودرتو للبغري، كيعطي واحد النسمه زوينة بزاف. ايوا شفت دابا الجو راه زوين، ما كاينش الريح، قلت علاش ما نفطروش هنا في الجرده. ايوا المهم الحلويات راه كان نشاركها معكم صحيين في الصفحة ديالتي مغربية في ايطاليا. ايوا كيف ما كتشوفوا ما شاء الله، اللي عنده الصراحة في اوروبا الدار معها الجرده كبيرة بحال هكا راه نعمه، راه ما كيحس بالقند، ما كيحس بالغربة. المهم ماشي بحال راه ما كاينش ما حسن من بلادك، ولكن هكا الحمد لله ماشي عاوتاني بحال l'appartement، ما كتشوفي برا، ما كتشوفي حتى تخرجي، عاد كتشوفي الورد وكتشوفي برا وكتشوفي زعما الطبيعة. ايوا المهم انا هنا راه انا اللي كنزرع كامل هادشي ديال زعما ديال الورود. انا محبة للورود الصراحة، كنحماق على الورد. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، الورد زرعت فيه الالوان، كاين هذا الحمار، كاين الغوز، مهم صفار، زرعت فيه الالوان. ايوا المهم كيف ما كتشوفوا شاركت معكم شوية ديال اللقطات في الجرده ما شاء الله تبارك الرحمن، ومع الصوت ديال العصافير. شوفوا ما شاء الله. ايوا هكا كندوزو العيد في الغربة، واخا ما كايناش العائلة، ولكن اللهم لك الحمد بنادم غادي يدوز العيد بداكشي اللي قسم ليه الله. شوفوا ما شاء الله الصوت ديال العصافير مع الطبيعة مع الورد. الصراحة كتشوفي هاد المنظر، كتحسي بالراحة النفسية، بنادم ما كيقنطش بزاف. ايوا عمرت واحد البراد ديال اتاي عاوتاني حتى هو ديال الزعتر. ايوا الصراحة راه الزعتر ملي كتاكلوا شي حاجة مضخمه بحال اللحم، بحال شي حاجة ثقيلة، راه من احسن تعمروا اتاي ديال الزعتر او لا اتاي ديال النفع، راه هو اللي كيهضم الماكلة. ما تعمروش اتاي ديال النعناع، راه غادي يزيد لكم الانتفاخ، راه صعيب النعناع. ايوا المهم راه ما ذبحناش، راه هنا في هاد المدينة فاش انا ساكنة ممنوع الذبيح الخطية. ايوا مشينا عند الكزار، شرينا داكشي اللي قسم الله ديال اللحم كيف ما كتشوفوا، شوية ديال الكوتليت، شوية ديال القطبان. ايوا صافي. المهم بغيت ندير ليه شوية الزعتر حتى هو، قطعته حتى هو ما شاء الله. عندي الزعتر، عندي الزعتره، زرعت فيهم الصراحة، كاين البلدي كاين الرومي، بحال هكا كيكون خضر، كيكون واحد الريحة مجهده فيه واعرة. صافي كتغسلو مزيان بحال القزبور، كتنكه فيه داك اللحم، كيعطي واحد المذاق زوين. الشحمه بحال هكا راه ما كنهز الشحمه وكنديرها للقطبان مباشرة، لا كنطحنها مزيان كيف ما كتشوفوا حتى تتولي بحال البودره بحال هكا، كتطحن مزيان. وعاد كنرشها للقطبان وكنرشها للحم. هاد الطريقة راه واعرة بزاف. من تما بعدا ما تاكليش ديك الشحمه زعما غليظة، هكا راه كتذوب في النار وكتعطي واحد المذاق زوين للكوتليت كيف ما كتشوفوا. ايوا الشمس راه كاينه برا بزاف، واحد الحرارة في هاد الايام ما نقولش لكم. صافي عندي هكا المظلة هكا قدام الدار. ايوا صافي عاودت شوية ديال المهم كتشوف هكا الطبيعة وكتشوف الجرده عاوتاني برا. وحنا درنا هنا الطبلة في هاد المظلة قدام الدار بحال هكا، درنا الطبلة، درنا الكراسة. ايوا حنا كنشوفو داكشي اللي قسم الله. عاوتاني هنا الساعة عندنا دابا تقريبا الوحدة. ايوا عمرت عاوتاني اتاي ديال الزعتر. ايوا كيف ما كتشوفوا هذا راه ديال الزعتر، وكاين اللي بغى اتاي ديال النعناع. ايوا كل واحد درنا ليه النكهة اللي كيحب. ها اتاي مغربي، كاس ديال اتاي مشحر. ايوا دابا راه سبقت الكوتليت لحقاش زعما الفخر ملي كيكون مجهد من احسن تسبق هكا اللحم. من احسن ما ديروش الكمون في الاول، ما تحرقش في النار. الفوائد ديال الكمون. الا بغيتو تحتفظوا على الفوائد ديال الكمون خليوه حتى يطيب اللحم عاد ديروا الكمون فوقه، هكا كتستافدوا في المنافع ديال الكمون. ايوا شوية ديال الخبيز، انا درت دابا عاوتاني القطبان، كندير لهم غير اللحم كيف ما كتشوفوا، كندير ليه غير شوية ديال الملحة وشوية ديال الزعتر وشوية ديال القزبور. اما داكشي ديال البزار الصراحة ما كناكلوش بزاف اللي فيه القولون ولا المعدة. كنخلي الكمون حتى الاخر كيف ما كنقول لكم، عاد كندير الكمون. ايوا المهم كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتشاركوا حتى نتوما معايا اللقطات ديال العيد في الغربة، ها كيفاش كندوزوه. ايوا اللهم لك الحمد. ما تنساوش ديروا ال partage، بارك الله فيكم.